بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة تريبل اي بي ومعاكم المهندس هاني كامل. النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن مشكلة عدم السينكرونايزيشن مفيش سينكرونايزيشن ما بين المغير فوق واللوحة المغير. الوضع الطبيعي مثلا ده مغير هيونداي بيكون الخطوة فوق 4L وتحت 4L، وكذلك عندي مثلثين هنا في المغير فوق بيبينوا ان المغير كمل عملية التشغيل بتاعته، وعندي مثلث تحت بيكون وسط المنطقة المظللة. طب تعالوا نشغل كهرباء ونشوف المشكلات دي. زي ما احنا شايفين مثلثين مش قصاد بعض، يبقى هنا كهربين المثلثين مش قصاد بعض، يبقى اذا معنى كده ان في مشكلة. تعالوا نبتدي نحل المشكلة دي، بس هنبتدي الاول نشوفها ميكانيكال او بالمنافلة. كده بنجيب المثلث وسط المنطقة المظللة، نبتدي مثلا نعمل ريز لغاية ما بنبتدي نسمع صوت تغيير المغير. كده سمعنا الصوت، نبدأ نعد اللفات اللي فاضلة لنص المنطقة المظللة. احنا هنا عندنا لفة فاضلة، نبتدي نعمل لور. سمعنا الصوت، نبتدي نعد: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 تقريبا. 15 ناقص 1 يبقى معانا كده 14، نقسمها على 2 ب7. تمام، محتاجين نعوض ال7 دي. نبتدي مثلا نعمل لور تاني ونشوف. بعد ما نسمع الصوت بنفصل العمود الرأسي ونبتدي نغير اللوحة، بس أنا هغير ال7 دولت، وبعدها نقفل نربط العمود الرأسي تاني. دلوقتي سمعنا الصوت، هنفصل العمود الرأسي زي ما احنا شايفين. خلاص المغير ما بتغيرش هنا، اللوحة بس بتغير. عوضنا ال7 خلاص. بعد ما نعوض ال7 بنبتدي نربط العمود الرأسي، نبتدي نلاحظ هيبتدي المؤشر هو يتحرك. تمام، أصبح وصلنا هنا خلاص ان المثلثين قصاد بعض، والمثلث اللي في اللوحة تحت أصبح في نص المنطقة المظللة. تمام، والخطوة ما ننساش 4L و4L. يبقى إذا كده المشكلة مبدئيا اتحلت. نبتدي نختبرها تاني ميكانيكال بالمنافلة ونأكد ان المشكلة فعلا اتحلت، وان الفرق ما بين الريز واللور فرق ما يزيدش عن 1. يعني لو الخط فرق مثلا 2، الاتنين دي بنقسمها على 2 يتفضل 1، بنعوض فرق اللفة دي. اتمنى ان شاء الله يكون الفيديو النهاردة كان واضح وافاد المهندسين اللي عندهم المشكلة دي في موقعهم، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.